2024 بنك الطعام الجزائري وشنو هو؟ هو نضم عندنا ممولين ولا المحسنين اللي يتبرعوا بالمال، وحنا واش نديروا علينا؟ نشروا مواد غذائية ونحطوهم في الصناديق ونعملوا على التوزيع تاعهم في الجزائر العاصمة هنايا وفي عده ولايات اخرى. donc هذا المشروع ماشي سنة اولى تاعو ولا السنة بدا في 2013، ومن 2013 راهو كل سنة يعود ويعمل على مساعدة العائلات المحتاجه. donc هذا العام راه كان l'objectif تاعنا هو نساعدوا 10,000 عائلة. كل نهار عندنا هدف spécial، un but précis، un nombre précis تاع les cartons، و chaque carton ي représenter طعام وعائلة complète. donc كل نهار نسيو نرفعوا التحدي، des fois 50 كيما اليوم لحقنا حتى ل 300. donc 300 familles seront touchées من هاد الحملة هادية. و c'est ça، donc on essaye de sensibiliser beaucoup de jeunes, beaucoup d'étudiants. هذا deuxième jour تاعي في هذا رمضان. كيما يقول لك يا اخو نعاونوا ماذا بينا، parce que كاين خاوتنا ما مش ياكلوا، كاين عباد، كاين عائلات محتاجين يا اخو في هذا رمضان، ماذا بينا كاع نفرحوا. Surtout الدين الاسلامي تاعنا يحتنا على نديروا هاد العفايس يا.